غيّري شكل ضيافتِك في رمضان وجددي وابهري ضيوفِك بأحلى تحلية فخمة وشيك جدًا من إيديكِ الحلوين هيشكروكِ عليها، وكل اللي هياكلها عندِك هيسألِك على الطريقة. لايك للفيديو وهاتي لِك كيسين جيلي بالفراولة، حُطّي عليهم كوباية من المَيّة السخنة المغلية، وبدوّبي الجيلي كويس أوي، وممكن طبعًا تستخدمي نكهة المانجا، وتستخدمي المانجا لو أنتِ مفرّزة مانجا عندِك بتبقى حلوة أوي. بعد ما دوّبته حطيت عليه كوباية مَيّة باردة من الحنفية، وقلّبته وباسيبه على جنب لحد ما يبرد، وباشيل الرغاوي اللي على وشه. في بولة تانية باجيب كوباية من الكريم شانتيه الخام، باحط عليه كوباية من اللبن الساقع أو كوباية من المَيّة الساقعة، وباخفقه بالمضرب الكهربائي لحد ما يبقى القوام بتاعه بالشكل ده. بانزل عليه بقى بالجيلي اللي إحنا جهزناه بس بعد ما بارد تمامًا، بانزل عليه بالتدريج وباضرب بالراحة لحد ما يوصل للقوام اللي أنتم شايفينه ده. بيبقى قوام شبه سايل شوية، بس انزلي بالجيلي على دفعتين 3 ويستحسن طبعًا الجيلي يكون بارد علشان ما يسيحش الكريم شانتيه معاكِ. باجيب هنا بقى الصينية بتاعة الcupcake أو ممكن تجيبي أي صينية عندِك وتحطي فيها شوية رز، بنوقّف الكاسات معوجة علشان هنعمل شكل حلو أوي في التقديم زي ما شُفتوا في أول الفيديو. باخد خليط الكريم شانتيه والجيلي وباعبي الكوبايات لحد ما توصل للنُص بالشكل ده، وبعد كده باخدها بادخّلها التلاجة لمدة ساعة لحد ما تتماسك. عملت معايا كمية كويسة أوي، فتقدري تعملي نُص المقدار لو أنتِ حابة كمية قليلة. بعد كده باجيب 2 باكيت جيلي فراولة، باحط عليهم برضه كوباية مَيّة مغلية وكوباية مَيّة باردة، وباقلّبهم وبادوّبهم وباسيبهم على جنب يبردوا علشان هنعمل الطبقة التانية. عندي نُص كيلو من الفراولة مغسولة وباقطّعها مكعبات صغيّرة بالحجم اللي أنتم شايفينه ده. بعد ما باقطّع الفراولة على طول باحط عليها الجيلي، الجيلي هنا كان بِرِد، بس طبعًا لسه هو سايل ما تماسكش، هو بِرِد بس. باشيله على جنب، وهنا الكاسات الطبقة الأولانية تماسكت كويس جدًا زي ما أنتم شايفين. باصُب بقى الجيلي والفراولة اللي إحنا عملناهم دلوقتي وبادخّل الكاسات في التلاجة لمدة ساعة كمان أو ساعتين أو لحد ما تتماسك وطبقة الجيلي تكون متماسكة معايا بالشكل ده. حلو شيك جدًا وبارد وفخم ويشرّفِك في أي عزومة. احفظيه عندِك لرمضان، وكل عام وأنتِ بألف خير.